1 2 3 1 ما تضحكنيش يا اسطى. لا عيد قال لها ايه؟ قول 1 2 3. يلا يلا اول ما اقول لك ابدا قول 1 2 3 عشان اخش بالمود. يلا يلا يا زين. اوكي استنى عشان بضحك، استنى عشان ما ينفعش اضحك دي. اوكي يلا يلا اه يلا ايه ابدا. اللي ما قلتش ها؟ ابدا على فكره. ما انا قلت يلا. ايه اللي ها دي؟ انت ما قلتش ابدا طيب. امال ايه ابدا؟ امال ايه يلا دي؟ يلا دي يلا ابدا يا اسطى. يلا 1 2 3 ايام ذا نمبر 1 ان ميدل ايست براذر. يعني هيك انجليزي، ده انجليزي ما حدش ما مش عند حد خالص صح. والله مش عارف هتلاقي فين زي كده كده. انا مظبطنا في منين بقى صح؟ انا والله مظبطنا يلا داخل. انا حلفت